أهلاً، أنا نور، والنهاردة عايزة أحكي لكم قصة أمل. قبل ما نبدأ القصة، ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك عشان ما تفوتكمش أي قصة. بخجل سحبت الشال على راسي وحط إيده في جيبه وقال: أمل خانم، محتاجة حاجة؟ راسي منخفضة قلت: لأ، شكراً جزيلاً يا أستاذ حسين. لحد دلوقتي أنت كتير عملتوا معايا خير، ومع إحسان رحمة الله كمان، شكراً قوي. ابتسم وقال: ما عملتش حاجة، ده واجبي. أي حاجة محتاجاها قوليلي، فاهمة؟ أي ساعة من اليوم تحبي تروحي أي مكان اتصلي بيا، هوصلك. خفضت راسي وشكرته وقلت: إن شاء الله. لما مامتي وصلت قالت: حاجة خانم، معايا أي حاجة؟ من فضلك ما تتكلفيش، أي وقت تحتاجي حاجة خبريني. أمي بعيون مليانة دموع قالت: أقول إيه يا أستاذ حسين؟ بنته تعبت وبقت أرملة، إحنا ضايعين. حسين بسرعة قال: إيه الكلام ده يا حاج خانم؟ الموت حق، وكلنا له تأخير وتأخير، لكن مفيش ضرر. كل حاجة عند ربنا حكمة، وأنا موجود أي وقت تحتاجوا مساعدة. كلم شوية مامتي ورحل. حوالي ساعة بعدين دقوا على باب بيتنا. مامي راحت فتحت وكانت بتشكر بسرعة. حطيت الشال على راسي ورحت قدام الباب. لما شفت حسين شايفة جاي بالكتير من الدجاج واللحمة والأرز والحاجات للبيت، استحييت شوية. كنت بحط الشال على راسي عشان إحسان كان بيحب كده، بس دلوقتي لو كنت هدخل البيت وأحط الشال كان هياخد وقت طويل. وقفت قدام الباب وشكرته، من غير ما يبصلي قال: من فضلك، ورحل. أنا وإحسان كنا خاطبين 2 سنين ولسه ما اتجوزناش. كنا بنحب بعض جدا، خصوصا هو كان بيحبني بصدق. للأسف حصل حادث موت بالموتور وراح من بيننا. دلوقتي حوالي شهر من وفاته. أبويا كمان مات، ما كانش عندنا أي معاش أو تأمين، بس إحنا أنا ومامتي. إحسان كان دايما يحافظ عليا، وما كانش عايز أطلع أو أشتغل. ما كنتش بعرف أي حاجة. في الشهر ده صديق إحسان رحمة الله كان بيجيب لنا أغراض، يجي يجيب لنا أكل وشرب يكفي أسبوع وبعد كده يمشي. كنت محرجة من كل ده ومش عارفة أرد الجميل إزاي. ومع الوقت محبته زادت، وبقيت أنا ومامتي متعلقين بيه جدا. كان كل أسبوع يجي يسأل في أي حاجة ناقصة ويشتري لنا. إحسان ما كانش غني وما فضلش ليه حاجة بعد وفاته. الموتور اللي كان عنده اتكسر، والحاجات التانية أخدها أبوه وقالولي: مش ليكي، انتي كنتي خطيبته مش زوجته. قررت أجمع نفسي وأدور على شغل. رحت على أي مكان يخطر على بالي، مطاعم، صالونات، أو حتى سكرتارية عند دكاترة. غالبية الأماكن كانت موافقة، بس ما كنتش أقدر أشتغل. شوية مدللة كنت. لو رحت مطعم وشفته فوضوي ومتعب ما كنتش أقدر أقبل. رحت صالون وشفت ستات متكبرات وغنيات، قلت لازم أشتغل مع الناس دي. دورت كتير ولحد ما لقيت دكتور بمكان كويس وقررت أشتغل هناك. الساعة كانت حوالي 8 بالليل، ووقعت العقد ورجعت البيت. تقريباً حوالي 3 شهور بعد وفاة إحسان. لما جيت أدخل البيت شفت حسين عند الباب، عمل عبوس وقال: أمل خانم، كنت فين دلوقتي؟ الساعة 8 بالليل. ابتسمت وقلت: سلام يا أستاذ حسين. رحت أدور على شغل والحمد لله لقيت. كنت متوقعة إنه يفرح، بس عبوسه زاد وقال: يعني إيه لقيت شغل؟ مش هقول كل اللي انت عايزاه، مش أنا اللي بشتريهولك؟ حطيت شعري تحت الشال وقلت: رحت لدكتور، دكتور تجميل. عبس أكتر وقال: ما ينفعش. وأنا بفكر ليه هو متغير كده. قلت: طب ليه؟ ابتسم وقال: مش لازم تروحي،
أي حاجة محتاجاها هشتريها لك. بعصبية قلت: يعني إيه؟ انتوا هتشتروها لي، انتوا كمان عندكم حياتكم. لحد دلوقتي كتير عملتوا معايا خير، أنا عايزة أقف على رجلي، أصرف على نفسي وعلى أمي، مش إنكم تيجوا كل أسبوع وتشتروها لنا ونحس بالحرج. بصلي شوية وبعدين قال: يا بنتي، أنا بقولك هشتري، أي حاجة محتاجاها هجهزها لك. إيه عايزة؟ تحبي تتأذي؟ تحبي تسمعي كلام؟ تحبي المجتمع يبصلك بطريقة مختلفة؟ غمستله وقلت: أنا هحافظ على نفسي ومش هخلي حد يضايقني أو يبصلي بطريقة تانية. إيديكم متشكرين، رجولتكم عملت معانا كتير، بس رجاءً ما تتدخلش في حاجات ملهاش دعوة بيكم. شغلي أو عدم شغلي مش من حق حد غيري. كنت متوقعة يتضايق أو يغضب، لكنه ابتسم وساب الابتسامة مخفية. بعدها انحنى ناحيتي وقال: فاكرة أول يوم شفتك؟ فكرت شوية، ده يعني حسين كان بيبيع عطور مع إحسان. كنت في المدرسة الثانوية، رحت أشتري عطر غالي، وده اللي خدوه في الأول. بعدين خدنا عطر رخيص بدل الغالي. رجعت البيت وشميت العطر وقلت: ليه الريحة مش زي اللي جربتها؟ صديقتي قالت: طبيعي، أنا كمان لما أشتري عطر وأرجع ألاقيه مش نفس اللي اخترته. فكرت وقلت: لا، ده مش الريحة اللي أنا عفاها. العطر اللي بيبيعوه الناس كويس، بس هو اللي جاب لنا مش الغالي. رجعت تاني يوم ورجعت حق حسين له، وأخدت العطر ورجعت البيت. ابتسمت له وكنت بخجل، خفضت راسي. ضحك بصوت رجولي وقال: فاكر اليوم ده؟ ربنا يرحمه، أول مرة شفتك، عجبني جدا، طول الليل ما نمتش. وبعدين حاول يقول لإحسان رحمة الله إنه عجبه بنت، لكن ما حصلش الوقت. أنا متعجبة وبسألته: ليه؟ هو قال: للسنة الجواز. قلت له: أنت زي أخو إحسان. هو هز كتافه وقال: الإخوة اللي بعد وفاة أخوهم بياخدوا مراتهم، إحنا كنا أصحاب، لو سمحتي نيجي نطلبك للزواج؟ عيوني اتسعت وقلت: دلوقتي في الوضع ده مش هينفع، الناس ورايا، عيلة إحسان، ننتظر سنة الوفاة الأول وبعدها نقرر. وقفنا حوالي 20 دقيقة قدام باب الجيران، مش كويس. انحنى ناحيتي وقال: هات رقم بطاقتك، كل مصاريفك من دلوقتي عليا، ما ينفعش تشتغلي، انتي تحت مسؤوليتي. بخجل وارتباك بصيت له شوية وبعدين بسرعة قلت: مع السلامة. دخلت البيت وغلقت الباب، قلبي كان بيدق بسرعة. والله قبل اليوم ده كنت مرتبطة بيه شوية، بس بصراحة كنت كتير أفكر لو عجبني، لأنه وسيم وشيك وكمان داعم بطريقة تخليك ما تقدريش تتجاهليه. والله وقت ما إحسان كان موجود عمري ما فكرت في أي حاجة زي كده، حتى قبل شهر ما كنتش بفكر في الموضوع ده. بعد ما عدت شهرين وابتدى يجي قدام بيتنا ويساعدنا ويقول دايما: أنا حاميكم. ساعات قبل النوم كنت بفكر فيه. رجعت البيت، أمي لمحتني وضبطت نظرتها على وشها وقالت: إيه، لقيتي شغل؟ قعدت جنبها وقلت: أيوة لقيت. لكن حسام كان موجود، عبس وقال: ما تروحيش الشغل. ابتسمت وقلت له: ماما. لكنه قال: ما تروحيش الشغل. وقال لي: ما تروحيش الشغل. وبعدين خطبني. اتجننت وشفتوه بعيني مليان حماس. الأول اتصدمت، بعدين اتلهيت وصرخت وقالت: من الأول قلت ليه الراجل ده بيخدمنا كده؟ والله كنت مشكوك فيه، يا له من وقح. عبست وقلت: ماما، لو هتقولي كده ايه تتوقعي من الباقيين؟ أنا لما كنت زوجة حتى ما كنتش ببص له في عيني، دلوقتي أنا مش زوجة صديقه، أنا بنت عزباء. حسين ساعات آخر الأسبوع يجي ياخدني ونخرج مع بعض، ساعات كنا نروح سوا على إحسان ونبكي كلنا. هو كان أكتر تعلق مني، وأنا برضو كنت متعلقة. 2 سنين مش وقت قليل.
حاجة كمان، كنت بخجل من إحسان وحاسة بحساسية منه، لكن حسين كان طيب وداعم جدا لدرجة ما كنتش أقدر أقوله مش عاجبني. كنت بفكر، أنت اللي هتتجوز يوم من الأيام، إيه الفرق بالنسبة لإحسان؟ ومع كل التفكير ده والسنة اللي عدت، جه الوقت اللي فيه ذكرى وفاة إحسان. أهل إحسان ما دعونيش، مش عارفة ليه، بس ما كانش يهمني. عملت ذكرى لوحدي، بعت خاتم خطوبتنا للخير ووزعت للأولاد الفقراء. بعد كده رحت على قبره وقعدت أبكي وفضفض. بعد حوالي شهرين من الذكرى، حسين جه يخطبني. من أول يوم عبوس والدته واضح، مش راضية أبداً إني أبقى عروسة. قلت لأمي، هي قالت مش مهم، تمسكي بالولد واعملي بيتك، ربنا اللي بعتلك ده، مش مهم إنها راضية أو لأ، المهم الولد يبقى سعيد. وافقت واتخطبنا. من يوم ما اتخطبنا بدأت المشاكل والحكاوي. حد قال سبب وفاة إحسان إحنا، حد قال إحسان كان عايش حياته بسرعة، حد قال إحنا من الأول مع بعض عشان نرفع فلوس المحل وإحسان. كل يوم كلمة نسمعها. بابا إحسان جه وبص على حسين وسب عليه وقال ما كنتش أعرف إنك وقح كده. كل ده أثر على حسين. كنت حاسة إنه لما يبصلي بيخجل، مش مني، من نفسه ومن اللي عمله. وفي السنتين اللي فاتوا إحسان ما لمسنيش، لكن أول ما اتخطبت الحسين ما قدرش يتحمل وبقيت زوجته، وابتدى يعمل مشاكل على أي حاجة بسيطة. ساعات لما كنا إحنا لوحدنا الأمور كانت كويسة، ساعات لما يروح يشوف والدته أو يروح الحي أو يسمع شائعات، ساعتها يبدأ يتصرف كده. وكنت بغضب مني لدرجة إني كنت بقول لنفسي، ليه اتجوزت؟ ليه قبلت استسلم للذل ده وأبقى زوجة حسين؟ يوم جه ياخدني بيتهم، وصلنا وأنا مش حاسة بأي رغبة. قعدت على كرسي ومش حابة أتحرك. أمه دخلت. أنا لما شفتها وقفت على رجلي وبعدين قعدت تاني. بهدوء قالت، إيه، هو الضيف ده من البلاط الملكي؟ على الأقل قومي حضري شاي. تحضير الشاي مش حاجة صعبة على أي حد، لكن نبرة كلامها كانت قاسية ومحرجة، لدرجة إن كبرياء الشباب ما يخليش الواحد يقوم ويعمل اللي قالت. مثلا لو قالت، بنتي روحي حضري شاي، أي بنت لما حد يكلمها كده مش هتمشي. وأغلب البنات فعلياً بتحب تساعد في شغل البيت، خصوصاً عند جوزها. أنا ما اتحركتش من مكاني. حسين قال، قومي حضري شاي، وأنا برأسي منخفضة قلت، مش قادرة، قلبي وجعني، لو كنت عارفة إني جاية هنا عشان أحضر الشاي والشغل ما كنتش جيت. أمه ضحكت بسخرية وأشارت لحسين بعينيها وقالت، شفت؟ شفت؟ قلتلك، البنت اللي مش بترحم جوزها هترحمك. دموعي بدأت تنزل. بقلبي المرتعش قلت، حليمة خانم، أنا عملت إيه؟ عملت إيه إني ما رحتش أرحم جوزي؟ عملت إيه مع إحسان الله يرحمه؟ حسين بتعب قال، اسكتي، ما تتكلميش. أنا بدموع، ليه ما تكلمش؟ الحق مش عايز تسمعه؟ انتم بتتكلموا حرية كفاية، الفلوس ما بتدوش. حسين بغضب صاح، اتكلمي معايا كويس، مع أمي. أنا بعصبية صرخت، أمك لازم تحافظ على احترامها وما تتكلمش معايا كده. الكبير اللي ما بيحافظش على احترامه أصغر من أي حد. الكلام ده انتهى بضربة مني حسين وبكاء أم زوجي الكتير. طلعت من بيتهم غاضبة. حسين ما كانش سامح لي أروح لوحدي لحد ما وصلت آخر الشارع. كنت واقفة في زاوية الشارع مستنية عربية ترجعني بيتي، وكنت باكية وبلف ورايا أعمل حسابي ومفيش حد ورايا. الحاجات الممنوعة دي محتاجة شجاعة كبيرة. لازم تكون ذكي عشان تتخطى كلام الناس، لازم تكون واعي عشان تعرف هتسمع إيه وما تتأثرش. حسين للأسف كان بيتأثر بكل الكلام، وكان فعلاً فاكر إني خاينة. وأنا مهما قلتله، أنت اقترحت علي الجواز، اقترحت الصداقة، قلت من الأول بتحبني، كل ده مش راح دماغه. بس كل واحد يقوله إني خاينة، ده راح دماغه. رجعت البيت
قلت لأمي: إيه اللي حصل؟ قالت: الحقارة دي كم مرة هتعمل كده، لكن انتوا عقلوا وارجعوا بيتكم. رحت نايمة، وكل الأيام اللي استنيت فيها أي رسالة منه ما جاتش أي رسالة، وقلبي كان حزين. من ناحية تانية كنت متعلقاه. تخيلوا راجل مهتم بيك وعايز يديلك حب ورعاية، دلوقتي مش موجود. الواحد بيتضايق وقلبي مش قادر يستحمل. بعد أسبوعين جه بيتنا وأنا مشتاقاله، لكن الغضب مخلاش أظهر اشتياقي. كنت وراسي مطيحة لتحت. ابتسم وقال: فكرت كتير، دلوقتي فرصة نفكر كويس. رفعت راسي وبصيت له. قال بهدوء: أنا مش راجل خاين، حتى لو قراري كان غلط. واقف على رجلي عشان أنت مراتي، عمري ما حنادي اسمك مرتين. أنا فكرت جوايا: هل أنا ندمانة على القرار ده؟ كل ما فكرت، كل ما مر الوقت، شفت إني من غيرك مش هقدر أعيش. بحبك جداً. الكلام أثر فيا تأثير سلبي كبير. كل الناس حواليا بيقولوا عليا وحشة، لكن أنا فاكرة لو سبتك هبقى وحشة، لو عديت يوم من غيرك هبقى مش واخدة بالي. أنا لو قدرت أخليك سعيد ما يهمنيش أي حد تاني، لا أمي، لا الناس، لا أي حد. الحاجة الوحيدة المهمة دلوقتي أنت. طلبت منه وعد. بصيت في عينيه وقلت: أي وعد؟ قال بهدوء: وعدني ما تطلبيش مني فرح، أمي مش هتسمح، بس لما يبقى عندنا ولد شوية بعد كده كل حاجة هتبقى تمام. مسكت إيده اللي كانت على إيدي وقلت: حسين، أكتر من أي حد، أنت عارف كويس إني بقيت مراتك، عارف كويس أنا حبيتك وجربت معاك كل حاجة. لو كنت قلتلي إن ظروفك المادية مش سامحة تعمل فرح، كنت قلتلك خلاص ما تعملش. ولو كنت قلت أي حجة تانية كنت يمكن وافقت. بس دلوقتي وانت باصصلي في عيني وبتقول إن أمك مش راضية نعمل فرح، وبتقول إن العروسة دي ما تستاهلش، لأ، أنا مش شايفة إن الجوازة دي صح. صحيح إنك أخدت كل اللي كان عندي، بس ما يهمش، كله يهون قدام الحب اللي حسيته لأول مرة. أنا معاك كان عندي يومين وحشين، بس قدامهم 10 حلوين. بحبك لدرجة إني مش ندمانة على اللي فات ولا زعلانة منك. دلوقتي وانت بتتكلم كده باين إنك ندمان، فلو فعلا ندمان تقدر تمشي. قال لي باستغراب: أنا إمتى قلت إني ندمان؟ كشرت وقلت له: أنا فهمت كده، لأن لو مش ندمان ما كنتش قلت الكلام ده. أرجوك امشي وخد القرار اللي شايفه أحسن لينا إحنا الاتنين. بصلي بغضب شوية وقال: خلاص، هنعمل الفرح. أمي عايزة تيجي تيجي، مش عايزة ما تجيش. ولما حماتي شافت إننا فعلاً جادين وهنعمل الفرح سواء هي جات أو لأ، قبل الفرح بيومين اتصلت بحسين وقالت له تعالى البيت. راح عندها وبدأوا يدعوا القرايب وكبروا الفورمة. أنا رحت الكوافير ولبست فستان الفرح اللي كنت بحلم بيه من زمان، ومن غير ما اهتم بنظرات الناس كنت مبسوطة إني واقفة جنب الراجل اللي بحبه. بعد الجواز كلام الناس ما خلص، كانوا بيختبونا ويتكلموا علينا، وكل الناس بتشاور علينا كأننا عملنا جريمة. هو صحيح جه يخطبني بعد سنة من وفاة جوزي وكان صاحبه المقرب، بس خلاص بقى عادي بالنسبة لنا، إنما الناس ما كانتش عايزة تعتبره عادي. وحماتي كانت دايماً تولع بينا وتعمل مشاكل بيني وبينه، لدرجة إننا كنا بنتخانق 3 أو 4 مرات في الشهر، خناقات جامدة. وبعدها كنا نزعل من بعض كام يوم، وبعدين نحس إن مفيش حد يستاهلنا قد بعض ونتصالح، وبعدين المشاكل ترجع تاني.
ولما حملت الكلام عننا قل شوية، والناس لقت مواضيع جديدة تتكلم فيها، وبقينا بعيد عن السوشرة. في يوم وأنا خارجة من البيت، حسين كان مستنيني في العربية، وأنا رايحة أركب شفت أم إحسان. بصت لي بكره وقالت لي: ربنا ياخد شبابك وما تشوفيش الولد اللي في بطنك. عيوني دمعت وقلت: إزاي قلبك يسمح لك تقولي كده؟ كنتي عايزاني أعيش شبابي أرملة؟ انتي نفسك جوزك الحالي هو جوزك التاني، ليه لما أنا أتجوز أبقى غلطانة؟ بس خلاص، أنا سامحتك من قلبي وبتمنى ربنا يهدي قلبك. دخلت العربية وعيطت كتير، وحسين ساكت ما قالش ولا كلمة. في الآخر حسين فهم إن البلد صغيرة والكلام ما بيخلص، وكل حاجة بنعملها الناس بتعرفها، فقرر يغير شغله، وبعنا كل اللي عندنا أنا وهو وأمي، وسافرنا على مدينة تانية بعيدة عن أهله. هناك بدأت أفهم يعني إيه حياة حقيقية، وفهمت قد إيه كانوا الناس مسببين له ضغط، علشان كده كان عصبي دايماً. في بيتنا الجديد واجهنا تحدياتنا مع بعض، جيران جداد وحاجات ما نعرفهاش، بس اتعلمنا سوا. جبنا بيت دورين، إحنا سكننا تحت، وفوق كان في أوضة صغيرة. أمي قالت إنها هتسكن فوق علشان ما تتعبناش، رغم إننا قلنا لها العكس، بس هي أصرت وقالت فوق كفاية، في مطبخ وحمام وكل حاجة، وإنها بتنزل كل يوم مرة ومفيش مشكلة. حسين قال كده أحسن، كلنا في بيت واحد، وهو يطمن ويروح شغله. كان يروح شغله وأنا أنظف وأطبخ، ولما يرجع نضحك ونهزر ونخرج سوا. وأقسم بالله ولا مرة أمي تدخلت في حياتنا، لا سألتنا رايحين فين ولا قالت كلمة، كانت ملاك، كل اللي منها طيبة ورحمة. ولما خلفت ما خلتنيش أعمل حاجة، هو وأمي شالوا البيت كله لحد ما بقيت كويسة، وبعدها رجعت أساعد، وهو كان دايماً يشيل ابنه ويهتم بيه. دلوقتي بقالنا حوالي 5 سنين على وفاة إحسان، وبقينا نزور أهل حسين مرة أو مرتين في السنة، نقعد كام يوم ونرجع. يمكن علشان بقت تشوفنا قليل بقت تحترمنا أكتر، وما تحاولش تدخل في حياتنا زي الأول. ومن ناحية تانية كانت خايفة لو ما احترمتوش حسين يزعل ويمشي للأبد، ويبطل حتى الزيارات القصيرة اللي بيجي فيها. في يوم وإحنا في بلدنا، أخت إحسان قربت مني بابتسامة وقالت لي: عاملة إيه يا أمل؟ كنت كل ثانية مستنية إنها تشتم أو تقول كلمة وحشة. ابتسمت ابتسامة عصبية وقلت: كويسة يا حبيبتي، وانتي عاملة إيه؟ هزت راسها وقالت: الحمد لله. قالت لي: بصي، ماما كانت نفسها تكلمك، شكلها في مرة جت وكلمتك بطريقة وحشة، كانت بتقول إن إحسان جالها في المنام وقال لها: سيبيها في حالها، دي لسه بتبدأ حياتها، ليه بتظلميها؟ دي بتحاول تعيش، ماما لو قربت منها تاني أو دعيتي عليها والله همشي ومش هرجع. من يومها ماما مش مرتاحة، دايما تقول إنها لازم تطلب منك السماح. ابتسمت وبصيت لها بحنان وحضنتها وقلت: يا بنتي إزاي أزعل من أمك؟ دي ست غالية وموجوعة، وأنا عمري ما زعلت منها علشان أسامحها أو لأ، أصلاً ما كانش في قلبي حاجة. بصي، انتي زي أختي وأنا ما عملتش ذنب. بعد ما إحسان مات ما كانش قدامي طريق تاني، لا كنت بكلمه ولا بينا حاجة. لما حسين جه وتقدم لي وافقت، والله ما كان بينا أي حاجة قبل كده. عيطت وهي كمان عيطت، وقالت إنها وحشاها إحسان قوي. قلت لها وأنا كمان وحشتني الدنيا كلها من بعده. قلت بهدوء: لقائنا يبقى في الآخرة. من اليوم ده حسيت براحة غريبة، كأني كل الحمل اللي على قلبي اتشال، وحسيت إن لا أهل إحسان ولا إحسان نفسه زعلانين مني. رجعت حكيت لحسين كل اللي حصل،
وهو كمان قال إنه حاسس براحة كده، كأن الطاقة السلبية كلها خرجت من حياتنا. بعد الزيارة دي رجعنا بلدنا ولسه ملحقتش أرجع تاني هناك. حماتي كل شوية تتصل وتقول تعالوا يمكن نروح قريب، بس حبيت أحكي لكم حكايتي وأقول لكم لو سمعتوا حاجة عن حد ما تبصوش بس على الظاهر. أنا دلوقتي عايشة سعيدة مع جوزي وبنحب بعض، بس كلام الناس ما بيخلص، الشائعات ما بتخلص، وبيتكلموا علينا بكل الطرق، خصوصاً الناس اللي طول الوقت على لسانهم ربنا والدين، وهم أول ناس بيكفروا غيرهم. قبل ما تحكموا على حد شوفوا قلبه الأول، لأن الحكم مش بتاعنا، الحكم بتاع ربنا وحده اللي عارف نوايانا. أرجوكم ادعوا لروح إحسان بالرحمة، وادعوا لي حياتي تفضل مستقرة، لأني والله بخاف يوم حياتي تتقلب. شكراً لأنكم فضلتوا معايا لآخر الفيديو. ادعموني باللايك والتعليقات بتاعتكم، بحبكم جداً. للقصة الجاية، مع السلامة.